صرنا فترة بالمنطقة عم نشهد على أسلوب جديد ومخيف بالتعامل مع قضايا البوح عن الاعتداءات الجنسية، منها قضية المدعو إسلام العزازي بمصر مؤخرا يلي صدرت بحقه شهادات تعدي جنسي أنفيها من خلال شغله كمخرج. استغل منصبه ليتعدى على نساء بحجة تجارب الأداء، واستغل علاقاته وسلطته ليضمن استمرارية هالممارسات والحماية من المحاسبة. بدل ما نكون عم نحكي اليوم عن الشهادات يلي صدرت بحقه أو أهمية العدالة للناجيات من العنف الجنسي، للأسف عم نحكي عن الكارثة يلي بلشت ب 16 شباط، هو التاريخ يلي بدأت فيه أول محاكمة ضد الصحفية والكاتبة رشا عزب بسبب الخطأ الفادح يلي عملته. شيرت هاي الشهادات. إسلام العزازي مخرج مصري ومعروف، قبل ما تطلع الشهادات ضده كان بعده مخلص فيلم عنوانه عنها، قال يعني عن المرأة وللمرأة، مبسوط فيه إنه يابا هو يلي بيحكي بحقوقنا. طبعا هالشي بيستغلوه كتير ناس ذكوريين ليبعدوا عن حالهم تهم الاعتداء والعنف، وهيك صار تماما. فأول ما بلشت رشا عزب بمشاركة هاي الشهادات بيطلع المعتدي ليرفع دعوى تشهير عليها ويسكت بطريقه أصوات نساء قدرت تحكي عن تجاربها ومعاناتها وغضبها من غياب العدالة والقوانين الحامية. بالرغم من سوريالية الوضع، إلا أنه طلع من السهل استخدام قوانين مبهمة لمعاقبة الممارسات النسوية بهالسياق. فكيف قدر إسلام العزازي يشيل التركيز عن كون المعتدي ويحطه على الناشطات يلي ساهموا بفتح الاعتداء؟ ب 13 كانون الثاني قدم المخرج بلاغ ضد رشا وشخص آخر بتهمة السب والقذف. الشرطة حفظت البلاغ ب 9 شباط، قام قدم تظلم ب 16 شباط وفتح القضية ب1 أذار، هيك عشان نكون مشغولين بيوم المرأة العالمي بعد أسبوع ويكون عنا شي نحكي فيه. بعد 13 يوم تحرك المحضر من نيابة لنيابة، تم إحالة رشا عزب للمحاكمة، ومع أنه تم تبرئتها بعد كم جلسة لغياب أدلة على التشهير، إجا أخونا ليرفع تهمة جديدة أنا صراحة كتير جديدة علي، وهي تعمد الإزعاج. فعلا هالتهمة مشيت وربح إسلام الاستئناف. تم تغريم رشا 10,000 جنيه برغم براءتها من تهمة التشهير. ما خلص الموضوع هون، طلع المخرج كمان رافع دعوة تانية ضد المخرجة سلمى الطرزي، عم يتهمها فيها بالسب والقذف ونشر الشهادات لأنها بتنتهك خصوصية الجاني، ومرة تانية فيها إزعاج متعمد. فاليوم سلمى الطرزي عرضة للمحاكمة وفقا لقوانين العقوبات رقم 166 مكرر 171 302 على 1 و303 على 1 و306 و308 مكرر، بالإضافة لقانون تنظيم الاتصالات رقم 70 و76 على 2 قانون جرائم تقنية المعلومات رقم 25. فتخيلوا إنه سلمى ممكن تنحبس 3 سنين وتدفع غرامة بقيمة 100,000 جنيه مصري فوق تعويض بقيمة 1,000,000 جنيه مصري للجريمة الشنيعة يلي ارتكبتها تضامن في قضايا الاعتداء الجنسي. ففينا اليوم نقول إنه وصلنا لمحل بشع ومخيف. مجرد التضامن أو مشاركة محتوى بيهدد استمرارية العنف الجنسي صار بحد ذاته جرم وإزعاج متعمد. المعتدين بيستخدموا قوانين القدح والدم، وعشوائي حيستخدموا عبارات مثل تهديد السلم الأهلي ليسكتوا بوح النساء عن الظلم ويعاقبوا كل من بترفع أصواتهم. هون عم نطلع على مصيبة ذات أبعاد خطيرة. فإذا البوح صار يعتبر إزعاج يمكن تجريمه، لوين بعد رايحين؟ وإذا تم إثبات إنه عن جد تم إزعاج المخرج، فهل بيعني هالشي إنه ما اقترف العنف؟ هل أنقذ سيته بهالحالة؟ شو عم يثبت من وراء هالمسرحية كلها غير إنه عنده امتيازات أبوية ونفوذ بيسمح له يرفع دعاوى يمين وشمال ويستخدم القوانين عضوءه ليسكت ويخوف يلي اعتدى عليهم؟ مش بس هيك، ليعمل منهم ومن كل ناشطة نسوية شاركت شهاداتهم عبرة. بعد كل هالمهزلة شو أثبت غير إنه ما قدر يواجه الشهادات ولا يراجع نفسه، إنه ضل يجرب يمحي بالقوة صوت نساء وصلنا بالمنطق غصب عنه. القضية بعدها شغالة. تم حجز قضية سلمى الطرزي لجلسة نطق بالحكم بنهار 27 نوفمبر. نحن بحاجة لنكون عم نتكاتف سوا قبل ما يصير من الطبيعي جدا تتمرق هالدعاوى. مخرج عم يحكي انه في مؤامرة كعادة اي شخص انحشر بالزاوية وما بده يتحاسب، بس نحن بنعرف انه يلي صار وعم يصير مع رشا وسلمى هو احد اساليب تجريب التضامن والحكي النسوي، مش لازم يمر مرور الكرام. لهيك اليوم حبيت اضوي من خلال حكي نسوي على الموضوع، وادعيكم لتضامن موسع مع سلمى وكل من تتصل بالقضية من قريب او بعيد. بدعيكم توقعوا العريضة يلي مبينة على الشاشة، يلي التحالف الاقليمي للمدافعات عن حقوق الانسان وكريا وايود مؤسسات وافراد من الحركة النسوية وغير النسوية وقعوها، بتلاقوها بالبايو. كمان فيكم تسجلوا بالنشرة الخاصة تبع التحالف لمتابعة ودعم سلمى الطرزي. فيكم تشاركوا القضية كمان وتشاركوا الفيديو، تستخدموا وصوم هاشتاج متضامنات مع سلمى وهاشتاج نتعمد الإزعاج. كلنا نتعمد الإزعاج يلي هو بالحقيقة صوت نسوي حر.